امير بدك تغني لنا شي؟ ها ماشي ولا مو ماشي؟ ماشي. ماشي. الله. عالريق من ريق الحبيب. حطيت تمي على تمه وتنفست له. تنفس اصطناعي. طبيب جراح. اكيد عامل عمله. عامل 7 بس ودمتها على الهواء. واذا عيون امير راحوا هيك او هيك ما بيسترجي. يكبرني ربي. شو هالميوعة تسمع. ما بحب كون مثاليه مزيفة. حرية بالايد والعشرة بالشجرة. فناص فناص. صراحة مش استقلال من قبلي، شحط اذا بدك. ليه باسم؟ يا بنات يا بنات يا بنات. جينا نحن لنجوز تمام. ما حدا اجى لهون الا ما نجوز. ما خصك انت. منى ابو حمزة طلعت افضل اعلامية للعام 2013، افضل برنامج كمان حديث البلد MTV، طلعت الشاشة الاولى بين الشاشات اللبنانية. هاي بدها زقفه كثير كثير كبيرة. حديث البلد الليلة 9:30 على MTV.